بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب معهد اسكندرية العالي للإعلام، الفرقة الأولى، مادة اللغة أجنبية 2. أهلا بكم مرة تانية في محاضراتنا الأونلاين. دي المحاضرة الرابعة أونلاين إن شاء الله معاكم. أتمنى تكونوا بخير في ظروف الحظر اللي احنا فيها، وتكونوا كلكم إن شاء الله بصحة، ويكون محدش صاب سوء إن شاء الله، وأتمنى لكم تكونوا بخير ونشوفكم على خير أكيد إن شاء الله. موضوعنا النهاردة بيج 33 صفحة 33 عندك في الكتاب. flags. The first flags were probably in China. أول أعلام كانت من الاحتمال أن تكون بدأت في الصين. People flew flags in China over 4,000 years ago. Each part of the army had its own flag. بيقول أول أعلام كانت منذ 4,000 سنة في الصين. كل جزء من الجيش had its own flag، كان له علمه الخاص. So the soldiers could see their leaders، حتى يستطيع الجنود أن يروا قادتهم. Early flags were sticks of wood. الأعلام الأولى كانت عبارة عن سيقان من الخشب. They had pictures، كان بها صور. cut into the wood، تم تقطيعها في الخشب. إيران had metal flags about 3,000 years ago. إيران كان بها أعلام معدنية منذ 3,000 سنة. Old Greek coins، العملات اليونانية القديمة، show pictures of flags، كانت بها صور للأعلام. People in Rome also used flags over 2,000 years ago. الناس في روما أيضا استخدموا الأعلام منذ 2000 سنة. People first made flags of cloth. في البداية بدأ الناس يصنعون الأعلام من القماش about 2,000 years ago. Those flags looked like today's flags. هذه الأعلام التي تشبه ما عليه الأعلام اليوم. Flags are important at sea. مهمة جدا الأعلام في البحر. Most ships fly their own country's flag. معظم السفن ترفع علم بلدها الخاص. And the flag of the country they are visiting، وعلم الدولة التي ستزورها. When a ship flies only its own flag، عندما ترفع السفينة علمها أو علم دولتها الخاص، it's ready to fight، فهي تكون مستعدة للحرب. Every country now has a flag. كل دولة الآن لها علم. Every United States state has a flag. وكل ولاية في الولايات المتحدة الأمريكية لها علم. Clubs والنوادي، teams الفرق، and schools have flags، والمدارس لها أعلام. The Olympics has a flag. الألعاب الأولمبية أيضا لها علم. The Olympics flag has 5 rings. كان به 5 حلقات of 5 colors، من 5 ألوان. Each ring stands for، كل علم يرمز لي. stand for معناها represent، معناها يرمز لي أو يمثل، or represents a continent، قارة من القارات. It means that people from 5 continents، وهذا يعني أن الناس من القارات الخمس، أفريقيا، Asia، Europe، North America and South America، come to play، يأتون للعب. Railway lines also use flags. خطوط السكة الحديد أيضا لها أعلام. Railway flags tell the trains what to do. هذه الأعلام تخبر القطارات ما يفعلون. For example، على سبيل المثال، a red flag tells the train to stop. العلم الأحمر مثلا يخبر القطار أن يتوقف. Just like a stop sign، يعني كأنه علامة توقف. A blue, white or green flag tells the train that it can go. أما العلم الأزرق والأبيض والأخضر تخبر القطار بأنه يمكنه المسير. A blue flag on the side of the train، العلم الأزرق على جانب القطار، means someone is working on the train، يعني أن شخص ما يعمل على ظهر القطار. It means nobody can move the train، ولا أحد آخر يستطيع أن يحرك القطار. أعتقد أن أنا ترجمت معاك الدرس كلمة كلمة، واقراه تاني هتلاقي الدرس بسيط جدا معاك. وطبعا التنس معانا اللي موجود في الموضوع، وهو الباست سمبل تنس، وير، فلو، هاد، كلها أفعال في زمن الماضي البسيط. ولما حتى جه يتكلم في البريزنت استخدم لنا كلمة هاف أو هاز في الجمل الأخيرة من الدرس. بيج 34 صفحة 34 فيها الاكسرسايزز اللي بتتكلم عن نفس الموضوع اللي بنحل about this topic flags. The first flags number 1، عايزك تبقى بس تمسك الكتاب بتاعك معاك وتحل الحاجات دي معايا، وتقرا معايا الدرس تاني وتتابع المحاضرة، وانت هتعرف ان شاء الله الدرس بيقول ايه
نقطة نقطة. أنا بس كل اللي يعنيني، حتى لو أنت مش معاك المذكرة يا ريت تصورها من زميلك أو تاخدها من زميلك يصورها لك وابعتها لك، وهتتابع محاضرتي هتعرف أنا قصدي أقول إيه. The first flags were made of، عند التشويسز بتاعي wood، cloth، rings، metal. أول أعلام صنعت من wood، الخشب. How many flags، number 2، how many flags do most ships fly؟ طبعا 2 flags، معظم السفن بتحمل علمين. Number 3، the Olympics flag has 5 rings، 5 colors، both 5 countries، both A and B are correct. هي طبعا الإجابة الصحيحة both A and B are correct، اللي هم 5 rings and 5 colors. يبقى نمبر دي هي الإجابة الصحيحة، أو letter دي هي الإجابة الصحيحة. Number 4، a white flag tells the train that the correct answer is A، اللي هي it can go، اللي هي رقم A هي الصحيح. النقطة اللي بعد كده number 5، people flew the first flags، رفع الناس الأعلام الأولى letter D more than 4,000 years ago. Another word for cloth is، كلمة أخرى لكلمة cloth تعني هل color، fabric، metal، wood؟ هي letter B fabric. Ships are boats، coins، flags، teams، طبعا letter E وهي boats. Another way to say represents is flies، visits، work on، stands for، وانا قلتها لك واحنا بنشرح دلوقتي التوبيك، هي stands for. stands for means represent، أو another word to say represent is stands for. Continents are countries، kinds of games، or large pieces of land، ولا pictures cut in wood؟ هي letter C large pieces of land. Number 5، if you tell someone أو some people information you، هي letter D الإجابة الصحيحة give information to them، ستعطيها بعض المعلومات. ده الدرس اللي احنا متعودين ان احنا بناخد درس في المحاضرة او توبيك، موضوع بيتكلم عن، خدنا فلاجز ومعانا نحل مع بعض page 111 صفحة 111، جزء بسيط كده نكمله مع بعض في صفحة 111. كنا اتكلمنا مع بعض قبل كده في الريبورتد سبيتش، وقلنا الريبورتد سبيتش اللي هو الكلام مباشر والكلام غير مباشر، وقلنا ازاي how to change sentences from direct speech into indirect speech. وانا كلمتكم عن الستيتمنتس وكلمت عن الامبيراتيف اللي هي الجمل الامر. النهارده هكلمك بشكل سريع جدا واحللك الكام جمله اللي موجودين عندك في الكتاب اللي بيتكلموا عن الريبورتد سبيتش كويستشن او كويستشن ريبورتد سبيتش، كيف تحول الجمله الاستفهاميه من الكلام المباشر الى غير المباشر. قلنا الاستفهام ان انجلش حاجتين اتنين، يا اما يس ونو كويستشن يا اما دبليو اتش كويستشن. يس ونو يعني اي جمله تبدا بفعل مساعد او فعل ناقص تكون اجابته بيس ونو او تبدا بيس ونو، وبالتالي احنا بنسميه يس او نو كويستشن. النوع الثاني من الاسئله ان انت تجد الجمله تبدا بكلمه كويستشن وورد، كلمه استفهام اللي هي تبدا، غالب كلمات الاستفهام تبدا دبليو اتش ولذلك بيسمى دبليو اتش كويستشن. ازاي احول الجمله من الكلام المباشر الى غير مباشر اذا كانت جمله استفهاميه؟ اول حاجه وابسط حاجه تعرفها ان كلمه سيت تحول الى اسكت او اسكت، او تحول الى انكوايرد او وندرد او وونتد تو نو. يبقى وندرد او وونتد تو نو او اسكت، يبقى احول كلمه سيت الى اسكت او وونتد تو نو او كلمه وندرد اللي معناها تساءل. بعد كده اذا كانت الجمله يس ونو كويستشن بنضع اف او وذر في بدايه الجمله الثانيه، وبعد كده نحط بعد الرابط اللي هي اف او وذر لابد ان تصبح الجمله خبريه، يعني تحول جمله الاستفهام الى جمله خبريه، يعني نبدا بالسبجكت followed by the verb ثم يتبع بالفعل، وبعد كده the rest of the sentence. ثم بعد كده بحول الزمن الى الزمن الابعد زي ما انا قلت لك قبل كده، البريزنت سيمبل يحول باست سيمبل، الباست سيمبل يحول باست بيرفكت، البريزنت بيرفكت يحول الى باست بيرفكت، والبريزنت كونتينوس يحول الى باست كونتينوس. وتحويلات الازمنه اللي احنا اتكلمنا فيها ويل تحول وود، شال تحول وود او شود، كلمه كان تحول كود، وهكذا. ام از ار جوينج تو تحول الى وود وير جوينج تو. كل الافعال النقص زي ما انا قلت لك المودال فيربس تحول زي ما احنا قلنا. بعد كده اذا وجدت بعض الظروف الزمان او المكان زي كلمه this تحول الى ذات بفكرك بيها، there تحول الى كلمه او كلمه these تحول الى those،
كلمة today تحول إلى that day، كلمة tonight تحول إلى that night، كلمة yesterday the day before أو the previous day، كلمة tomorrow تحول إلى the next day أو the following day، وهكذا، اللي هي التحويلات اللي موجودة عند سيادتك في الجدول الموجود. بعد كده تحذف الكويشن مارك اللي موجودة في نهاية الجملة، وتحذف الأقواس. كده أنا حولت الجملة من كلام مباشر إلى غير مباشر. الخطوات اللي أنا قلتها تاني: تحول said إلى asked أو wanted to know أو wondered. توضع if أو whether رابط في الجملة اللي إجابتها yes أو no. نفس كلمة الاستفهام توضع هي نفسها بشرط أن تبدأ بسمول ليتر إذا كان السؤال WH question. الجملة بعد هذه الكلمات يا إما if أو whether أو كلمة الاستفهام تكون أو تصبح جملة خبرية، ثم تحول الضمائر وتحول الأزمنة وتحول الضمائر حسب المعنى وتحول بعض ظروف الزمان والمكان إن وجدت في الجملة. كده يبقى أنا حولت الجملة من مباشر إلى غير مباشر في الجملة الاستفهامية. معانا كام جملة موجودة في الكتاب؟ يا ريت مع بعض كده لو أنت معاك الكتاب شوف مثلا نمبر 7. أول حاجة عندك هتلاقيها رقم 7. Where is she going? Where is she going? said the teacher. Where is she going? أين ستذهب؟ said the teacher. عشان أحولها لكلام غير مباشر أقول the teacher asked where she was going. لو أنت قريت الجملة تاني كويس تلاقيني عملت كام حاجة كده في بعض. the teacher asked where، بدأت بشي وحولت is إلى was ثم going وحذفت علامة الاستفهام. الجملة اللي بعديها when is the next train the asked. يبقى the asked عشان احولها الجمله دي دايركت سبيتش، عشان احولها الى indirect سبيتش يبقى the asked when the next train was. يبقى رجعت is بعد الفاعل وبعد كده حولتها من is الى was، من مضارع بسيط الى ماضي بسيط. الحل تاني the asked when the next train was، واحذف الاقواس واحذف علامه الاستفهام اللي موجوده في الجمله. تعال نشوف الجمله اللي بعديها. الجمله رقم 9. خلاص. ياسر asked is anyone here. ياسر asked if anyone was there. حضرتك حولت كام حاجة؟ يعني قلت ياسر asked وحطيت if أو whether WHETHER. anyone بدأت بالفاعل، حولت is إلى was، حولت كلمة here إلى كلمة there، وتحذف الأقواس وتحذف علامة الاستفهام. شوف الجملة رقم 13 عند حضرتك في الكتاب. الكلام اللي انا بقوله ده صفحه 111 و112. جمله رقم 13 do you like coffee. بقيه الجمله بلاش عشان هي هتلخفنك شويه، فخلينا في do you like coffee. do you like coffee. علي said to his guest. يبقى علي asked his guest if he liked coffee. يبقى انت حضرتك عملت ايه؟ حطيت if ثم بدات حولت you الى he حسب المعنى according to the meaning of the sentence، وبعد كده حولت الزمن من present simple إلى past simple. يبقى if he liked coffee واشيل الأقواس واشيل علامة الاستفهام. شوف الجملة رقم 19 محددهم أنا معاك. The principal said to the teacher. المدير قال للمدرس are all these pupils absent. are all these pupils absent. عشان أحلها the principal asked the teacher if all those pupils absent. if all those pupils were absent. حولت are إلى were ورجعتها بعد الفعل. يبقى if all those pupils were absent. الجملة اللي بعديها رقم 20. The footballer said to his wife did you not watch the goal I scored yesterday. The footballer wanted to know أو asked his wife if she hadn't watched the goal he had scored the previous day. أنا عملت كام حاجة؟ حطيت if، جبت الفاعل بعد كلمة if، يبقى if he أو if she sorry if she، حولت الماضي البسيط اللي هي didn't إلى hadn't. if she hadn't watched حولت الجملة إلى جملة خبرية. the goal he حولت الماضي البسيط من scored إلى had scored. the yesterday تحول إلى the day before أو the previous day. يبقى الحل مرة تانية the footballer asked his wife if she hadn't watched the goal he had scored the day before or the previous day. كده يبقى أنا كملت معاك برضو الجمل اللي بتحول من مباشر إلى غير مباشر
الستيتمنتس، الامبيراتيفز، الريكوست. معانا النهارده اتكلمت عن الجمله الكويشن امبيراتيفز او كويشن سنتنسز اللي هي الجمل الاستفهاميه، او ريبورتد كويشن ازاي نحول الجمله الاستفهاميه الى الكلام غير المباشر، وحليت معاك كام جمله فيها. لو انت بصيت في الكتاب بعد كده الاساينمنت اللي انا طالبه منك من بيج 113 الى بيج 122 لحد صفحه 122، اي جمله تقابلك في ده، وانا ان شاء الله في محاضرات لو في محاضرات بعد كده هحاول استكملها معاك، لكن انت على الجروب الواتس اللي احنا عاملينه لو في اي جمله، وده بيحصل من بعض الطلاب، ما تحلش الاساينمنت كده وخلاص، مجرد ان انت حليته او نقلته من زميلك. هجيب لك جمل من الامتحان من الحاجات ديت، من حالات اف اللي هم the first و the second و the third conditional، واعتقد ان انا في المحاضرتين اللي فاتوا انا شرحت الحته دي بالتفصيل، الحاله الاولى والثانيه والثالثه، وكلمتك حتى على الاقل تبقى عارف الفورميشن بتاع كل حاله من الحالات ديت. وبالتوفيق ان شاء الله، واشوفكم على خير في المحاضره الجايه. شكرا.